ديال الطاجين تبارك الله، شوفوا كي جا واعر تبارك الله، جا رائع وطاب تبارك الله، جا منوع. صلى على النبي. درت فيه زويتنات، درت فيه فلفله حارة، درت فيه بصيله، مطيشات، الثومه، الربيع، العطريه، صلى على النبي. نتمنى الفكرة ديالي تكون عجبتكم وديروا لي abonner وشكرا بزاف. تبعوا معايا الغزلان ديالي، والله الا جا واعر صلى على النبي. شوفي على القيمة مع الخبز ديال الدار مع الكبده، جا واعر الطياب صلى على النبي. ديروا لي abonner وشكرا بزاف. السلام عليكم، لاباس بخير؟ كي دايرين؟ هانيين؟ اموركم لاباس؟ وليداتكم في صحة جيدة يا ربي امين. اليوم مرحبا بكم معايا في قناة شباب فاطمة المغربية. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك مع خوتي الكبيدات ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي هنا واحد نص كيلو ديال الكبيدات، الكبيدات ديالي الغاليين المشاهدين ديالي. عندي هنا بصله كبيرة مشلضه، عندي القزبر والمعدنوس، عندي هنا الثومه مقرضه رقيقه، تبعوا معايا الغاليين ديالي. عندي هنا شوية زيت الزيتون، ضروري شوية زيت الزيتون فتجي رائعة بزيت الزيتون. نفس الوقت زيت الزيتون صحية تبارك الله للذات وصحية لاي حاجة صلى على النبي. انا حطيتها تجحر مزيان وطيب شوية ان شاء الله. غادي نلوح ليها الكبيدات وندير لها العطريه. العطريه ما درتهاش دابا تحرق ليا. وعندي واحد جوج قواقد مطيشه هما مقشرين مقردين رقيقين. تبعوا معايا الغاليين ديالي، الكبيدات ديالي الغاليين. والله هادشي اللي كاين هو هذا. ملي غادي ان شاء الله غادي نبغي نطيبها غادي نشاركها مع خوتي. سمحوا لي الغاليين ديالي الا كنطول لكم الفيديو، راه العيالات المغربيات كلهم كيعرفوا تبارك الله يطيبوا في بيوتهم وفي ديورهم، الله يخليهم ويطول عمرهم. خوتي هذه الفلفله حتى هي، وكنشكر داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وكنشكر العيالات الجزائريات والعيالات المصريات هما الف الشكر ليهم. وكنشكر جميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، والشكر لكم كثير. تبعوا معايا ان شاء الله حتى الاخر. هنا اللي درتو في داري بسيط كنشاركو مع خوتي. والطريقة ديال الكبده تبارك الله درت معاها بصيله ودرت معاها الثومه والقزبر والمعدنوس، الفلفله حارة هي شاركتها مع خوتي، والعطريه حتى الاخر. البصله هي دابا ولات طيب تقريبا طيب، ودرت هاد الكبيدات هادو هما سلقوا بالملحه والحامض باش تزول منهم ديك الزفوريه. هي الكبده مشوية ما كتبقاش فيها الزفوريه، الا طيبتها مع la sauce كتبقى زفره. انا سلقتها في المية باش تبقى غير كبيده زوينة تبارك الله. انا كندير الكبيده ها هي غسلتها مزيان، غسلتها المشاهدين ديالي. دابا غادي نخليها طيب، ندير فوق منها العطريه، ندير العطريه، درت الكمون بعدا هو الاول، ندير جميع العطريه باش كتجي الكبيده كتجي غزاله بنينه. عندي هنا الخرقوم، درت التحميره، درت الخرقوم، درت سكينجبير، عندي هنا مطيشه، عندي حتى هي مطيشه. ندير مطيشه، هذه الفلفله حتى هي الفوق. غادي ندير مازال ندير مليحة ان شاء الله. هاد النقيله ديال الكبيده كتجي واعرة، انا كندير مليحة على قياسي دائما، عيني ميزاني، كندوق الا جات مسوسه كنزيد مليحة احسن ما تجي مالحة. الملوحيه راه ما كتصيبو لا حيله ولا دواء الله يستر، الحاجة اللي كتمسوسه كتصيبو لا الدواء، مازال تزيدوها الملح. خليها طيب، غادي نزيدها غير شوية المريقه على قياسي باش كتبنن العطريه مع الكبيدات. نخليها طيب وغنشاركها مع خواتاتي الغاليين العزاز عليا. تابعوني في القناة ديالي الغاليين ديالي، وديروا لي المشاركة و abonner ديالكم واللايكات ديالكم. الله ينور طريقكم، الله يسهل عليكم، الله يجازيكم الف خير ان شاء الله. ديال الطاجين تبارك الله، شوفوا كي جا واعر تبارك الله، جا رائع وطاب تبارك الله، جا منوع صلى على النبي. درت فيه زويتنات، درت فيه فلفله حارة، درت فيه بصيله، مطيشات، الثومه، الربيع، العطريه صلى على النبي. نتمنى الفكرة ديالي تكون عجبتكم وديروا لي abonner وشكرا بزاف. تبعوا معايا الغزلان ديالي، والله الا جا واعر صلى على النبي. شوفي على القيمة مع الخبز ديال الدار مع الكبده، جا واعر الطياب صلى على النبي. وديروا لي abonner وشكرا بزاف.